بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم اخواتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بصحة جيدة. اليوم بغيت نوريكم واحد القفيطنات صراحة كيحمقوا ما شاء الله، طريزه خفيفة ولكن راقية البنات. غادي نقرب لكم باش تشوفوا، شوفوا الطريزه كيفاش دايرة ونبتناها بالعقيق. هاد الطريزه هادي عمرناها بالعقيق كما كتشوفوا هانتوما، ومخدومه بالراندا بال gourmette نص طوق. فيها هاد الوريقات في الكميمات حتى هما منبتين. نقرب لكم باش تشوفوا هانتوما. وفيها فتيحات من الجناب، شوفوا كيفاش جات فيهم الطريزه. غادي نبعد لكم باش تبان. شفتوا كلهم منبتين كاع الطريزات كاملين، روعه روعه البنات ما شاء الله، شي حاجة راقية. نبعد لكم باش تشوفوا، شفتوا كيفاش كيبان. نوريكم دابا لوين واحد اخر. شوفوا هذا اللوين حتى هو البنات، شوفوا هذا نفس الخديمه، راندا بال gourmette نص طوق، والطريزه حتى هي دلوريقات هكا خفاف. شفتوا كميمات. مخدومة الخدمة بالحرير وبالصم، حتى هذه فيها فتيحات من الجناب والطريزه من طبيعة الحال. الطريزات كاملين منبتين. ما شاء الله البنات، شي حاجة روعه. البنات اللي ما كيبغيوش شي حاجة اللي مشارجيه بزاف، هاد القفيطنات البنات كنخدم شي واحد كياخذوه من عندي البنات ما شاء الله. شحال من واحد ما صورتوش، غير كنخدمو كيمشي بلا ما يتصور. دابا ملي وجدوا ليا هادو قلت هاد المرة غادي نصورهم لكم. شفتوا كيفاش كيجيو. ودائما كما كنقول لكم راه يعني الواقع ماشي بحال التصويره البنات، زعما الصراحة. نتوما شوفوا، نتمنى ان شاء الله ينالوا اعجابكم. غادي نخلي لكم numéro التليفون هنايا البنات اللي باغيين شي حاجة يتواصلوا بيا في الواتساب ان شاء الله. غير message، كتصيفطوا message في الواتساب وال screen ديال القفيطين اللي بغيتو وغادي نجاوبكم. وشوفوا لي هاد اللوينه البنات ما شاء الله، الصراحة لون كاين السيفلون. نتوما شوفوا كيفاش جات فيه طريزه، واللون راه ما باينش، يعني باين بحال مفتوح، هو راه مغلوق شوية على التصوير. يعني راه دائما راه كما كنقول لكم راه التصوير ما كيعطيش الحاجة حقها، زعما ما نقولش لكم ما شاء الله كيفاش طلع هذا البنات. ماشي ما فيهش فتيحات من الجناب، فيه الخديمه هابطة حتى لتحت. هانتوما الراندا كاملة، هانتوما هابط بالراندا حتى لتحت. هانتوما البنات هابط بالراندا حتى لتحت، جوج الوان. شوفوا الراندا ديالو كيفاش دايرة، وفيه فتيحه من الامام، يعني باش نرضيو جميع الاذواق. الاخت اللي ما كتبغيش فتيحات في الجناب كنديروه كلوش وكنديرو فتيحه من الامام، اولا كنديروه مسدود كامل، يعني اللي بغات شي حاجة كنديرو كاع الاذواق. ورشيمه من طبيعة الحال حتى في الكميمات. شوفوا الضريس ديال الراندا والتنبات في الطريزه، الطريزات كاملين منبتين. شوفوا كيفاش كيبان، واخا كما قلت لكم راه التصوير ما كيعطيش الحاجة حقها. شوفوا هاد اللوين حتى هو طريزه الضريس بالراندا. شوفوا هاد الراندا البنات تاع السبوله حتى هي هابطة حتى لتحت، وفيه هاد القفيطين فتيحه من الامام حتى هو ما فيهش في الجناب، هابطة فيه الخديمه حتى لتحت وفيه فتيحه من الامام. شوفوا الخديمه د الراندا بجوج الوان، جات روعه ما شاء الله. الطريزه من طبيعة الحال منبته حتى هي بالعقيق. شوفوا الكميمات والضريس جاو ما شاء الله. هاد القفيطنات البنات كما قلت لكم راه ماشي بحال المباشر. شوفوا لي هذا البنات ما شاء الله كيفاش داير. شوفوا الطريزه ديالو، شوفوا ما شاء الله. شوفوا الاتقان البنات في الخدمة. غادي نقرب لكم باش تشوفوا الطريزه كيفاش دايرة، بحال الا كتقلبوا مباشرة. هانتوما وشوفوا لي الخدمة د الراندا بجوج الوان، اللوينات اللي في الطريزه هما اللي في الراندا. وهنايا طريزه في الكميمات خفيفة. شوفوا لي الضريس، شوفوا الضريس د الراندا كيفاش جا. غادي نبعد باش تشوفوها كيفاش كتبان البنات. جات هذه ما شاء الله. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو شي حاجة شوية عامرة، يعني الاذواق تختلف، كنديروا كاع كنرديو جميع الاذواق. دابا غادي نوريكم موديل واحد اخر. اللي بغات شي حاجة البنات سكرينيها وتصيفطها ليا في الواتساب كما قلت لكم، message و screen ديال القفيطين، وغتقول لي المدينة، ولو تواصل معايا ان شاء الله غادي نصيفط لها فين ما كانت. شوفوا لي هاد القفيطين حتى هو. هاد الطريزه البنات درتها بزاف د المرات ما شاء الله، كنديرها وكتمشى، وكاينين اللي مشاو قبل ما نصورهم، كنت درتهم لكم من قبل وعاودوا طلبوهم ليا البنات. شوفوا الضريس كيفاش داير بالراندا، وهابط بالثلاثيه بالعقيق حتى لتحت. شوفوا وفتيحه من الامام. شوفوا الخديمه، طريزه بال point de croix بالكمبيوتر، طريزه الكميمات. شوفوا الضريس حتى في الكميمات كيفاش متقون وكيفاش داير. غادي نبعد لكم باش تشوفوها كيفاش جات. نتوما كما قلت لكم اللي بغات شي حاجة تسكريني وتصيفط ليا في الواتساب ان شاء الله غادي نتواصل معاها. غادي نوريكم اللوين الاخر ديالها، هادو هما اللي بقاو بجوج. وكاين هذا في ال bleu marine نفس الزواقه، هذا هابط بالسبوله بالالوان حتى لتحت، وفتيحه صغيرة في الامام. شوفوا الخديمه د الراندا كيفاش دايرة، خديمه السبوله والطرزه د ال point de croix، طريزه د الكميمات والضريس بالراندا، يعني خديمه متقونه. والتويبه البنات لولان spécial، هذا تويب صيفي مبرد كما كتشوفوا، مطلوق غزال في اللبسه ومبرد. وكاين هذا حتى هو مشارجي شوية، فيها الطريزه هادي نص طوق حتى هو، وفيه هاد الخديمه ديال الكروشي تاع السلسول بالعقيق، هاد الخديمه منبته بالعقيق. شوفوا الضريس هنايا في ال col، فيه طريزه في الاكمام، شوفوا، والخديمه بجوج الوان حتى في الكميمات كما كتشوفوا. هذا جاي شوية trois quarts، نتوما نبعد لكم باش تشوفوا، taille صغيرة اصلا، هذا شوية taille صغيرة، والكميمات trois quarts كما كتشوفوا، ماشي قصار بزاف، يعني واحد شوية اللي كتبغي شي حاجة اللي تجيها خفيفة شوية الشقة. وفيه فتيحات في الجناب، الضريس من طبيعة الحال. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم. كما قلت لكم البنات، اللي بغات شي حاجة تسكريني وتصيفط ليا screen و message في الواتساب وتقول لي المدينة اللي هي فين كاينه، وان شاء الله غادي نصيفط ليها الامانة ديالها فين ما كانت. الارسال البنات 40 درهم الامانة.